شفت بيقلدني ها. بسم الله. صل على حضرة النبي عليه الصلاة والسلام. يا مساء الخير والجمال على عيونكم حبايبنا الحلوين في كل مكان، ويوم سعيد عليكم بإذن الله. بكلمكم من داخل محل نجم البحريات، أصل السمك الصحي وأصل الفسفور في جمهورية مصر العربية. عنواننا تحديدا كده في محافظة السويس في الغريب في شارع فرن الصيفي قدام الدقاق بتاع الفضة قدام باكين بتاع البويات. تعال عند النافورة واسأل على نجم البحريات، ألف مين يدلك. إن شاء الله النهارده عندنا عروض المساء والسهرة مع النجم هيضيع، عامل لكم شوية عروض حلوة قوي هتعجب حضراتكم إن شاء الله بإذن الله يعني. والناس اللي مستنيه العروض جبنا لكم العروض، الناس اللي ما محتاجش تطلب مننا الصبح جت فرصتك لحد عندك ان انت تطلب في الروقان. ده بقى الفيديو بتاع الناس السالكه الناس الرايقه، ده فيديو الروقان بتاع السلكان بتاعنا ده. الناس السالكه طبعا هتستفاد بالعروض، الناس الرايقه لا تاكل سمك بالعروض من عند نجم البحريات. النجم هيضيع، خلي الناس تاكل. عندنا شويه عروض حلوه طبعا، خليت حد يشغلها لكم في ورقه ايه مكتوبه في ورقه زي كل يوم تسهيلا يعني لحضراتكم. وبرده ايه هعملها لكم في تعليق او حالا التعليق هينزل حالا اهو. نزلت لكم التعليق وهنعمله ايه مع بعض، هنعمله بيند كومنت اللي هو تثبيت تعليق كده. التعليق ظهر قدام حضراتكم كلكم، اللي يظهر قدامه التعليق يعمل عليه قلب احمر. وطبعا ما تنسوش انت اول ما تخش الفيديو على طول كده ايه تلقائيا هتعمل لي قلب احمر جميل كده. تودع قلبك وتنساه، ودع قلبك وتنساه يعني غرقني قلوب حمراء، غرقني قلوب حمراء. وتمسي علينا بتعليق، مسي علينا، ارفع من الروح المعنويه، نمسي عليك ونقول اسمك وهنلجلش. وتعمل لنا مشاركه لذيذه كده عشان برضو ايه بعد كده هتلاقي على طول التليفون عندك بيعمل تين تين عشان تعرف ان النجم بيصور فيديو. المشاركات بتخلي البوستات بتاعتنا والفيديوهات بتاعتنا تهجيلك، لو انت في عز النوم هتيجي تصحيك. انا اتفاجئت ان احنا بننزل عروض الساعه 4 الفجر، ما اعرفش مين بيعملها، ما اعرفش مين بينزلها. والمشكله ان في ناس بتتصل الساعه 4 الفجر عايز عروض. طبعا هقول العروض سريعا كده برضه عشان الناس اللي عايز تتصل والناس اللي مستعجله والناس اللي فاتحه من الباقه. بس خلي بالكم الفيديوهات بتاعتنا دي حلوه للباقه ومناسبه للباقه. كل اللي بيتفرج على الفيديوهات بتاعت النجم الفيديوهات بتاعتنا مناسبه للباقه، يعني ما تقلقش. يعني الفيديو هياخد معاك نص ساعه، يعني الباقه هتخلص على طول في ايه في النص ساعه دي. يعني هتجدد باقه كل يوم. عندنا بقى عرض، اول عرض طبق جمبري وطبق طماطم البحر متنضف ب 100 جنيه. العرض الثاني كيلو سهليه وكيلو حالت ب 100 جنيه، او كيلو سهليه وكيلو حالت او كيلو راشته ب 100 جنيه. عندك كيلو كرمره حشو وكيلو حارت ب 100 جنيه، او كيلو كرمره حشو وكيلو لاشته ب 100 جنيه. الدراك ب 50 جنيه، الدراك صاحي ازاز، الدراك اللي هيناسك اللي وراك هصوره لكم، الدراك واقف والله اوريكم. عندنا اللوت الزعل ب 50 جنيه ضايع نجم ضايع. وفي السهليه المبطرخه والسمينه والصايمه ب 50 جنيه. كيلو كابوريا ذكر انما ايه حكايه شبح ب 40 جنيه هوريها لكم. اللاشته التفاح، اللاشته عندنا تفاح النهارده ايه نواعم عامله 55 جنيه. وفي الصوبيا الكبيره ب 95 جنيه، والحارد ب 60 جنيه، والشراره ب 60، والمحسن ب 60، والكريماري بتاعت الحشو ب 85 جنيه. كريماري الحشو مش ب 100، مكتوبه هنا غلط. كيلو كريماري الحشو ب 85 جنيه هصورها لكم، عدل البتاع ده. وفي الشعور ب 125 جنيه، الشعور الايه الاخضر، الشعور الماس. وعندنا الملص ب 90، والعنبر ب 85، والقوار ب 120 جنيه. وفي بقى عرض برضو طبق بطارخ ونص كيلو عنبر ب 100 جنيه، ده حلو قوي العرض ده. وعندك كيلو شراره وكيلو حارت ب 100 جنيه، لا ده احنا بنضيع. ادي العروض اهي قدام حضراتكم تمام. واستعدوا بقى للشرح بتاع السمك. طب امس عليكم، طب اللي عايز اي عروض يتصل بينا على 03145 3015. طب امس عليكم، طيب تدوني الفرصه، انا عايز امس عليكم والله انتوا وحشتوني. امس على حبايبي واخواتي عيله نجم البحريات، ابو يوسف مسعد صباح الجمال، استاذ رامي جرجس صباح الخير، استاذ امير ابو حجازيه صباح الورد، استاذ محمود ربيعه مساء الورد على عيونك بيمسي علينا من الاردن، استاذ احمد عبد المغني مساء الجمال، استاذ حمزه شريف مساء الورد، استاذ خالد بطرسي مساء الجمال، احلى مسا على الاستاذ محمد عبد الحميد
القروش والله ما ظهرتش بقى لها كام يوم. استاذ احمد عبد المغني مساء الجمال. استاذ عادل ناشز مساء الورد. رودي مساء الجمال على عيونك حبيبه قلبي. استاذ منال عثمان، استاذه منال عثمان مساء الجمال. احلى مسا على انا جاسمين وفريده. استاذ محمد عبد المجيد صباح الورد على عيونك. احلى مسا على مو فؤاد. احلى مسا على استاذ شمس الدين صلاح. ابو محمود فرج الله صباح الجمال. احمد زكي صباح الورد. استاذ صافي الوجدان صباح الجمال. مصطفى حنطقها مساء الخير. باشمهندس هيثم مدير الاسعافات الاوليه مساء الجمال. استاذ محمد السويسي مساء الورد على عيونك. استاذه دينا عبد الرحمن، الفرق بين البوري والدباره هو للاسف خلصوا، بس انا هحاول ابسطها لك. يعني الدباره بيبقى بوزها مرفوع، البوري بيبقى بوز تخين ومتختخ ومقلبز. عاده بيبقى البوري حجمه اكبر من الدباره، والاثنين طعمهم حلو، بس كل حاجه لها سعر. ودي يعني كله من فصيله البوري، بس ده نوع وده نوع، والاثنين طعمهم جميل. احلى مسا على الاستاذ محمود المغربي مساء الورد على عيونك. استاذ حسين الجمال مساء الجمال. استاذ مجدي محمود مساء الورد على عيونك. احلى مسا على ادري مؤمن، ان شاء الله تشرفونا. استاذ سعيد عبد الله احمد، مفيش جمبري والله، في جمبري متنضف لكن بقشره ده ممكن هيجي بكره ان شاء الله. انا جوعت والله اقسم بالله، انا جعان برضه. انا بضعف قدام السمك الصاحي. احلى مسا على الاستاذ شريف حموده. استاذه نجمه مصر مساء الجمال. احلى مسا على احمد ولوجي سعيد، على كل الناس اللي مشرفانا في الفيديو. احلى مسا على شمس والنجم واحد بس. ودع قلبك ونساء ام ساجده مساء الجمال. نبتدي بقى الحفله بسم الله. ده الشعور، كل دي تعليقات والله. انا عايز امس عليكم واحد واحد بس والله عشان وقت الفيديو بس والناس ما تزهقش. ده الشعور الامور بالصلاه على النبي. ده الشعور السويسي الحر الصنار لسه بالصناره بتاعته. بص اهو بالصلاه على النبي، شويه شعور سويسي حر الصنار، قلنا عليه شعور اخضر بالصلاه على النبي، شويه شعور صاحي. الشعور بالصلاه على النبي بيلعب اهو بالصلاه على النبي، شويه شعور حكايه. الشعور ده 125 جنيه، ده الشعور السويسي الحر الصنار، لا بنشتغل خليج ولا بنشتغل مجمد ولا الكلام ده كله. ده شعور سويسي فقط ب 125 جنيه. ما صدقش اي حد يقول لك شعور سويسي بسعر اقل من كده، لا الشعور عندنا ب 125 جنيه. ده الشعور السويسي الحر بتاع الصنار، بتعرفه من الوانه، تلاقي الجسم كله الوان كده بالصلاه على النبي، حتى هو متنضف بيبان او ما شاء الله. قد الشعور الصحي عامل 125 جنيه في محل نجم البحرات، وفي تنظيف اللي عايز ينظف ننظف له مفيش اي مشكله. اتصل بينا على 031 45 30 15 نخش على السهليه. دي السهليه اللي خطفت قلبي وعناية بالصلاه على النبي، شويه سهليه سمينه ومبطرخه ومتختخه وبطنها نظيفه بالصلاه على النبي، عامله 50 جنيه بس. النجم بيضيع خلي الناس تاكل. دي السهليه البلدي اهي ما شاء الله، مش مزارع، دي بلدي بتاعت السويس، عامله 50 جنيه طعمها زي السكر اهو. المزارع ملهاش طعم، تحس ان انت بتاكل جلد، لكن دي مبطرخه بلدي سويسي لحمتها اصلا زي السكر. احلى حاجه في السهليه دي، يا بتتقلي يا بتتشوي زيت وليمون، بتتشوي بالرده، بتبقى تحفه في الاكل بالصلاه على النبي. وادي جزء من البطارخ بتاعها عامله 50 جنيه السهليه اللي خطفت قلبي وعينيا، اللي بنغني لها بنقول لها ست السمك يا طعمه بموت فيك والنعمه اهو ما شاء الله، عامله 50 جنيه. نخش على الدراك، ده الدراك اللي هينسيك اللي وراك بالصلاه على النبي، شويه دراك حكايه اهو ما شاء الله. وبكام؟ ب 50 جنيه بس كيلو الدراك في محل نجم البحرات. النجم بيضيع. بص الدراك وجماله وحلاوته. اي سمك عندنا كده بالصلاه على النبي هتمسكه من ديله يقف على حيله بالصلاه على النبي، عامل 50 جنيه الدراك اللي هينسيك اللي وراك. شويه دراك ازاز، الدراك ده بيتجزر وبيتقلب، بتعمل طواجن وبيتفتح من ظهره سنجاري بالخلطه، بيبقى رهيب في الاكل اهو ما شاء الله. وتعمل برده صينيه بالبطاطس بيبقى حلو قوي. عامل 50 جنيه الدراك اللي هينسيك اللي وراك بالصلاه على النبي. وفي تنظيف عايز تنظف ننظف لك مفيش اي مشكله. نخش على اللاشته، دي اللاشته اللي ما تاكلهاش من اي حته غير من عند مين؟ من عند نجم البحريات بالصلاه على النبي. بص اللاشته وجمالها وحلاوتها، اللاشته دي كلها مبطرخه وسمينه بالصلاه على النبي. اللاشته دي حلاوتها وهي مقليه وكمان وهي مشويه بالصلاه على النبي. دي هتقليها وتشويها زيت وليمون، بتبقى تحفه في الاكل ما شاء الله. عليها فص هنا بني حكايه خرافه، الفص البني ده انا بعشقه. عامله 55 جنيه كيلو لاشته السمينه. دي اللاشته السمينه بالصلاه على النبي البلدي بتاعت الشنشله بتاعت السويس، اللاشته المبططه العفره. بص عفره كده ومتختخه كده في نفسها مقلبظه بالصلاه على النبي، عامله 55 جنيه. السمكه دي اسمها باغه بعين اهي، بص دي اسمها باغه بعين، هي مش عندنا بس انا قلت اصورها لكم. اسمها باغه بعين، جميله برضو حلوه في الاكل، بس المبرومه بتبقى احلى منها اهي بالصلاه على النبي. اللاشته عامله 55 جنيه اللي ما تاكلهاش من اي حته غير محل نجم البحريات. اللاشته الصاحيه، اللاشته الواقفه، اللاشته اللي تمسكها من ديلها بتقف على حيلها بالصلاه على النبي ب 55 جنيه كيلو اللاشته بمحل نجم البحريات. ضيع نجم ضيع، بيع نجم بيع شويه لاشته بلدي بالصلاه على النبي بتاعت شنشله بتاعت السويس. نخش على العنبر، ده العنبر شمبر بالصلاه على النبي، شويه عنبر حلو قوي في التفسيخ. العنبر ده
في ناس شويته وقالت لي جميل قوي يا نجم، بس انا اتكلم على اللي انا اعرفه. انا ما اكلتوش مشوي، انا اكلته فسيخ طعمه رهيب. او في ناس برضه بتقليه، ده يعني من فصيله البربوني بس ليه اسمه عنبر، عشان برضه انت تبقى عارف تشتري ايه. والسمكه جميله جدا في الاكل وغاليه مش رخيص، ب 85 جنيه. ده معناها ان السمكه دي فيها حاجه حلوه اهي ما شاء الله. ب 85 جنيه العنبر الصاحي الجامبو الكبير في محل نجم البحريات. نخش بقى على الدكر السويسي بالصلاه على النبي العفر النهارده ب 40 جنيه كيلو الدكر في محل نجم البحريات. النجم بيضيع كيلو الدكر الكبير ب 40 جنيه وكميه محدوده. اتصل بينا على 03 وحيد 45 30 15 شويه كابوريا كوره مليانه. الفاضي احنا ما بنوزنوش، الفاضي احنا بنرميه. ادي الدكر بالصلاه على النبي عامل 40 جنيه في محل نجم البحريات. شويه ديكوره تحفه. الدكر ده تسلقه بالخضار، تسلقه على البخار بشويه خضار، بيبقى رهيب في الاكل ما شاء الله، مليان لحم. نخش على الصوبيا الخضراء، الصوبيا بتاعت الفلايك، الصوبيا بتاعت السويس العفره الكبيره اهي ما شاء الله، عامله 95 جنيه كيلو الصوبيا الكبيره في محل نجم البحريات. الصوبيا دي بعد ما تتنضف تقطعها كده سلايس صوابع، وتتبلها التتبيله الكرانش عشان تقرمش معاك يا مقرمش اهي ما شاء الله، وتاكلها بتبقى خرافه. وممكن برضو تعملوها طواجن، تتعمل طواجن حلو قوي، تعمل طاجن صوص ابيض او صوص احمر بتبقى تحفه في الاكل اهي. وتعملها مدفونه في الرز. الرز دي ما بتترميش، بتتاكل خلي بالك اهي بالصلاه على النبي. ب 95 جنيه كيلو الصوبيا الخضراء لسه بالوانها الفسفوري لسه فيها الروح اهي ما شاء الله. ب 95 جنيه بس كيلو الصوبيا في محل نجم البحريات اهي ما شاء الله. اتصل بينا على 03 وحيد 45 30 15. ده الدليفري شغال جوه محافظه السويس. بالصلاه على النبي شويه صوبيا حكايه في الاكل. نكمل برضو عندنا الاطباق بقى المتنضفه اهو. ده ركن الفسفور، ده الفسفور الخام، مصنع الفسفور اللي بيخلي الغريب منوره بالليل من غير عواميد من غير اي حاجه. ده هنا 3000 فولت، تيجي الحاره كده هتلاقي 3000 فولت ايه زينون في عينيك على طول. من ايه بقى؟ من كتر البطارخ وكتر الجمبري والسرمباء الناشف، طماطم البحر المتنضفه والسلمون. السلمون ده اكسير الحياه. هنبتدي نشرح حاجه نخش على البطارخ. ده بطارخ البوري بالصلاه على النبي. البطارخ دي الطبق ده ربع كيلو عامل 75 جنيه يا بلاش والله. طبق البطارخ البوري ربع كيلو عامل 75 جنيه. بطارخ حجمها عفر مش دوره، البطروخ كبير عفر. الحته البيضه دي اسمها تاج، دي حته من جسم السمكه بتتاكل برده ما تترميش. ممكن تقليها لو هتقلي البطارخ، تقليها تعملها طواجن ترميها معاها مش مشكله، تتاكل حلوه اهي ما شاء الله. عامل 75 جنيه وبتتشوي وبتتعمل فاهيتا. البطارخ فاهيتا هنزل لكم طريقه البطارخ فاهيتا خرافه، اكلتها تحفه اهي ما شاء الله. عامل 75 جنيه الطبق. نخش على السرمباء الني. ده طري، اسمه سرمباء طري ني جمال ني. ده عشان تاكله لازم تديله سلقه، هتديله سلقه وتقطعه شرايح وتعمله سندوتشات بالطحينه وتعصر عليه ليمون وكمون وسنه شطه وفصفر. هنخش على الجمبري. ده الجمبري بالصلاه على النبي المتنضف، حجم الحبه كبير مش صغير اهو. ده بقى حلو الملوخيه، حلو للكفته، حلو الجمبري الاقراص. وممكن برضو تعمله مدفونه في الرز. لو عايز تاكل رز بالجمبري تاخد من الطبق ده تحفه. عايز تشوحه كده مع شويه كريماري كده متقطعين في طاسه بيبقى رهيب. حط عليهم بصل بقى وطماطم وفلفل وتدلع نفسك يبقى خرافه معاك الجمبري ده. الطبق ده نص كيلو لحم صافي عامل 100 جنيه بس. ضايع يا نجم ضايع. عندنا الدراك المتجزل، ده الدراك الكبير المتجزل. الجزل دي اللي عايز يشوي الدراك ويجربه على الفحم. كل الناس اللي اكلت الدراك مشوا على الفحم اتصلت بيا قالت لي يا نجم الله يبارك لك شويه دراك ما لهمش حل. الطبق ده نص كيلو عامل 50 جنيه بس لحم صافي، وزنه على الميزان نص كيلو جزل دراك من غير شوك خالص اهو ما شاء الله ب 50 جنيه. نخش على السلمون. ده السلمون المتنضف المتجزل. الطبق ده نص كيلو عامل 75 جنيه. طبعا السلمون ده النرويجي الاصلي، ما بنشتغلش احنا في في المضروب. ده النرويجي اصلي احنا اللي مجزلينه هنا. السمكه دي ما بتعيش في مصر طبعا بالمناسبه، بتعيش في اوروبا. بالجنه مفتوح بطنها ومتاخد منها البطروخ، هي جايه كده مصر، داخله مصر كده من غير البطارخ بتاعتها. ادي السلمون بالصلاه على النبي. الطبق ده نص كيلو لحم صافي عامل 75 جنيه بمحل نجم البحريات. السلمون ده بقى تشويه على الفحم او عندك شوايه على الجريل برضو تشويه على الجريل شغال طعمه حلو قوي. تتعمل شيش طاووق بيبقى رهيب. وممكن برضو تعمله طاجن بالبطاطس، وفي ناس بتقليه بيبقى جميل. نخش على طماطم البحر المتنضفه الفسفور البارد والدلع كله. الطبق ده ب 25 جنيه وزنه ربع كيلو على الميزان. طماطم البحر المتنضفه مسلوقه، دي مسلوقه جاهزه على الاكل. يا دوب تفك او تشطفها بشويه ميه صغيرين كده سخنه، وهترش عليها ليمون او تعصر عليها ليمون، ترش عليها ملح وكمون وسنه شطه، بتبقى تحفه في الاكل اهو. وجنبها سلطه الطحينه. طبعا الطبق ده عامل 25 جنيه. عندنا الكاليماري الكبيره بتاعه الحشو القراطيس المتنضفه. الطبق ده 650 جرام
كله جسم الكاليماري من غير روس، ده جسم كاليماري من غير روس عامل 80 جنيه بس. ضيع يا نجم ضيع. طبق الكاليماري الكبير المتنضف عامل 80 جنيه، طبق الكاليماري الوسط المتنضف عامل 70 جنيه، نفس الجوده بس هو الفرق في الحجم. دي وسط شويه، في ناس بتحب الاحجام الوسط يقول لك ايه عشان اكلها كلها في قطمه واحده كده شغال. عايز برضه ايه تنقنق فيها تاخد الحجم الكبير. احنا بنعمل حساب برضه الناس بتاعت النقنقه والناس ايه الاكيله. نكمل عندنا ايه هنا؟ الله، ده احنا عندنا حارت. ده الحارت اللي بيطرد الجن والمارد بالصلاه على النبي. الحارت ابو بطن بيضه النضيف بتاع الجر اهو ما شاء الله. الحارت ده الطاير الراس دي اللي تفتح البطن وتنضفها وتتبلها وتاكلها اكنك بتاكل حلاوه بالقشطه. عامل 60 جنيه الحارت اللي بيطرد الجن والمارد اهو بالصلاه على النبي. ده حارت سويسي بالصلاه على النبي بتاع جر ابو بطن بيضه النضيف. الحارت الصاحي، الحارت اللي تمسكه من ديله بيقف على حيله بالصلاه على النبي. بص السمك صاحي، السمك صاحي وبيلعب بالصلاه على النبي. بص السمك وجماله وحلاوته، ايه الجمال ده. بص الحارت عامل ازاي، اوعى الحارت يعضك عامل 60 جنيه. ادي الجلامبو، بنقول عليه جلامبو هنا في السويس. الكوريه دي بنقول عليها جلامبو. الجلامبو نايم على جنبه بالصلاه على النبي. الجلامبو الكبير عامل 40 جنيه بس في محل نجم البحيرات. شويه كابوريا، حكايه في الاكل الكابوريا دي اهو. الكابوريا بقى تعرفها المسكره منين؟ هتلاقي العظم بتاعها محمر، تعرف ان لحمتها مسكره بالصلاه على النبي. عامل 40 جنيه الجلامبو في محل نجم البحريات. شويه دكوره. ده الدكر، الدكر ده اللي مزرق بيبقى طعمه حلو، تلاقي دراعته مزرقه كده والمثلث ده لفوق يبقى ده دكر. النتي بيبقى دراعتها ايه محمره والمثلث بتاعها مفتوح شويه. الاثنين حلوين بس النتي بتبطرخ، الدكر مش بيبطرخ عشان كده سعره ارخص شويه. عامل 40 جنيه اهو ما شاء الله. عندنا اللوت الزعول، ده لوت بلدي، ده بتاع بحر، ده مش مزارع، اسمه لوت زعول. الحجم ده بنقول عليه زعول. الكبير اسمه لاج، الوسط بنقول عليه يود. ده زعلات بالصلاه على النبي. بص الالوان لسه بالوان والله. عامل 50 جنيه الزعلات في محل نجم البحريات. ده اللوت اللي هيخليك في الحديد تفوت. بص اللوت وجماله وحلاوته. شويه لوت حكايه والله. ده يتجز ويتقلي ويتعمل سنجاري بيبقى رهيب في الاكل. ممكن تعمل صينيه بالبطاطس بيبقى حلو. نخش على المحسني، ده اسمه شعور محسني، ده من فصيله الشعور الحر. ده شعور محسني ب 60 جنيه بالصلاه على النبي. شويه شعور محسني حكايه. ده بيتجزل وبيتقلي وبيتعمل شوربه نفس اكل الشعور بالظبط، ارخص من الشعور وفي الشوربه بتاعته سمين، يعني شوربته بتبقى سمينه اهو. عامل 60 جنيه. عندنا برضو البلاميطه، اخر سمكه بلاميطه عندنا اهي ما شاء الله. بلاميطه الصحيه بتاعت الشنشله لسه بدمها والله اهو. عامله 70 جنيه البلاميطه عشان تعزم بابا وعمه وتيت على احلى صينيه بلاميطه شنشله من عند النجم وبس. السمكه كامله ب 70 جنيه وفي تنظيف طبعا. البلاميطه دي تتفتح سنجاري من ظهرها وتتحشي خلطه وتخش الفرن بتبقى حلوه في الاكل. اكلتها قبل كده؟ جربها النهارده ادي الشعور الامور بالصلاه على النبي. الشعور السويسي الحر الصنار. ادي الشعور الصاحي، الشعور اللي تمسكه من ديله بيقف على حيله بالصلاه على النبي. 125 جنيه الشعور السويسي الحر الصنار اهو. عندنا ده شكرا خلاص. وش على الشراره، دي الشراره اللي بتعلي الحراره بالصلاه على النبي. دي الجحيات بنقول عليها جحيات او شراره. دي حلوه مشويه بالرده تنزل عليها بالدقه بتبقى طعمها حلوه تحفه. عندنا الوقار، ده وقار بلدي اهو. وقار بلدي وده وقار 111. في سمكه جت برده النهارده. ده وقار 111 وده وقار بلدي 120 جنيه. خش على الدنيس. الدنيس عندنا كام سمكه؟ مش كتير. اللي عامل 120 جنيه ده بتاع الكنال. ده الدنيس ده بتاع الكنال بطل كلها بطارخ. عندنا الكراميل بتاعت الحشو الكيلو ب 85 جنيه. الجمبوهات، الجمبات النهارده ب 85 جنيه. ضيع يا نجم ضيع، بيع يا نجم بيع اهو بالصلاه على النبي. شويه قراطيس حكايه في الاكل. الكاليماري دي بقى تنضفها وتحشيها رز، تحشيها رز بالجمبري، تحشيها جمبري ساده. دلع نفسك. وممكن تقطعها حلقات وتقليها بتبقى مسكره وتعملها مدفونه في الرز بتبقى حلوه. دي هتخلي الرز معاك مسكر. الصوبيا هتديك ايه الملح المظبوط بتاعها. لكن الكاليماري احنا مسميينها العسليات. دي العسليات بتاعت نجم البحريات وب 85 جنيه. الكاليماري بتاعت الحشو العفره الجامبو ايوه. عندنا الكاليماري بتاعت الشنشله الصغيره دي بقى دي حلوه كفته. من ناس تعملها شوربه، ناس برضو بتحشيها، وفي ناس برضو ايه تعملها طاجن بالصلاه على النبي ب 50 جنيه. الكاليماري بتاعت الشنشله النجم بيضيع. خلي الناس تاكل. اتصل بينا على 03 وحيد 45 3015. عايز تيجي تشرفنا عنواننا سهل وما يتواش. عنواننا في السويس في الغريب في شارع فرن الصيفي قدام الدقه بتاع الفضه وقدام باكين بتاع البويات. تعالى عند النافوره واسال على نجم البحريات 1000 مين يدلك. عندنا الحفاره البلدي، الحفاره السويس اللي بتعلق احاسيسي بالصلاه على النبي. شويه حفاره حكايه اي ما شاء الله. دي تشوي برضو
زيت وليمون، او برضو بتتقلي بتبقى تحفه في الاكل. بالصلاه على النبي 35 جنيه كيلو الحفاره في محل نجم البحريات. الحفاره عندنا بص، حفاره عندنا مبطرخه اهي ما شاء الله، الحفاره كلها بطارخ وب 35 جنيه. ضيع يا نجم ضيع، بيع يا نجم بيع. عود الشعور ب 125. وادي السيليه المبطرخه بتاعت الكنال مش مزارع، دي سيليه الكنال عامله 50 جنيه. وادي الدراك اللي هينسيك اللي وراك عامل 50 جنيه الدراك وفيه تنظيف. وادي اللاشته اللي ما تاكلهاش من اي حته غير محل نجم البحريات. ضيع يا نجم 55 جنيه كيلو اللاشته. وادي العنبر السويسي بالصلاه على النبي ده عامل 85 جنيه. وادي السوبيا الكبيره العفره دي الواحده وزنها نص كيلو كيلو الا ربع، ممكن توصل لحد كيلو، خلي بالك، ب 95 جنيه بس. ضيع يا نجم. وادي الاطباق عندنا بطارخ وعندنا سننباق طري وعندنا دراك وعندنا سلمون متجزر وجمبري متنضف وطماطم البحر وفي كاريماري متنضفه. رقمنا 031453015. عنواننا في السويس في الغريب في شارع فرن الصفي قدام الدقيقه بتاع الفضه قدام باكين بتاع البويات. تعال عند النافوره واسال على نجم البحريات 1000 مين يدلك. وفي انتظار تليفونات حضراتكم، تشرفونا في المحل ان شاء الله. ويوم سعيد عليكم باذن الله. وجود ايفنينج اول.